عليكم البنات، كي دايرين خوتي خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. البنات، غادي نشارك معكم نهاري في الباديه. كل شيء طايب على العافيه، داكشي طبيعي وزوين. اللوبيا في الطاجين ديال الطين، كل شيء صحي، وبغيت نشارك معكم البنات هاد الغدا هاد النهار. هي اللوبيا ديالنا. ومن بعد البنات ما طابت اللوبيا ديالنا، هي هذه ما شاء الله البنات، واحد البنه ما عندي ما نقول لكم. هي هذه مجمره على خاطره. وزدنا البنات هاد الفلفله اللي كيبغي الحر. ماكله طبيعية البنات. وغادي نطيب الخبز البنات. هذه الفرنه حتى كتحمى مزيان، وعاد ندفعوا الخبز طيب ان شاء الله. وهي هذه البنات الخبز ديالنا، خبز بلديه نتاع الزرع، وغادي طيب غير على العافية حتى هي تبارك الله. دغيا البنات كطيب هاد الفرنه. الخبز محمرة غير دفع وكتحمر من كل جهة تبارك الله ما شاء الله يا ربي. الدفعة الجوجه البنات تاع الخبز. وهي هذه الخبز ديالنا البنات من بعد ما طابت. كلشي طايب غير على العواد. والبنات البطاطا والدنجال حتى هما غادي نديرو من بعد ما طيبنا الخبز، يعني بقات سخونة.